أثبتت الدراسات إنه الأطفال اللي بيحتكوا بالطبيعة أثبتوا ثقة متزايدة بالنفس، وكمان شعروا وكأنه الطبيعة بتعطيهم دروس بما يتعلق بكيفية الإقدام على مجازفات ومخاطر، وإطلاق العنان لقدراتهم الإبداعية، ومنحهم فرصة للتدرب والتجريب واللعب والاستكشاف. وفي بعض الحالات ظهر إنه الاحتكاك مع الطبيعة بيؤدي للتخفيف بشكل كبير من الأعراض اللي بيعاني منها الأطفال المصابين بما يعرف بقصور الانتباه وفرط الحركة، لأنه هيدا الشيء بيوفر لهم التفاعل وبيخليهم يحصلوا على الهدوء وبيساعدهم على التركيز. أما بالنسبة للأشخاص البالغين اللي بيعانوا من أمراض جسدية أو اضطرابات نفسية مثل القلق والاكتئاب، أثبتت الدراسات إنه إذا تفاعلوا مع الطبيعة وخصصوا وقت لهيدا الشيء لو قليل، هيدا الشيء ممكن يساعد على تخفيف حدة الأعراض، طبعاً إلى جانب الأدوية التقليدية. وفي أكثر من هيك، شعور الإنسان إنه هو جزء من الطبيعة، هيدا الشيء بيرتبط طردياً مع إحساسه بالسعادة والحيوية والرضا عن الحياة. كشفت تحليلات حديثة إنه الأشخاص اللي بيقضوا وقت بالطبيعة أو عندهم صلات قوية مع الطبيعة، هذا الشيء بيخلق عندهم تأثيرات إيجابية تعادل أو تساوي نفس التأثيرات الإيجابية لما يزيد دخلهم. لهيك ما تترددوا ولا لحظة تكونوا بالطبيعة إذا صح لكم.